سلام حبيباتي، ان شاء الله تكونوا bien. اليوم حندير معكم شكشوكه تاع كسكس على طريقتي. نقلي حبيبه بصل صغيرة، de préférence كان يكون عندكم بصل طويل. ندير شوية زيت، مغارف زيت، ديك حبيبه تاع البصل نقليها très bien باش تقلى لي bien. نزيد مغرفه تاع الملح، خليه حتى يدبل هذاك البصل تاعي. بعد ما تقلى داك البصل ويتقلى، كنت شويت الفلفل. خديت هنا 3 حبيبات فلفل وحبيبه حار، فلفل طرشي وحبيبه حار، شويتهم نقيتهم. دوك نقطعهم، نقطعهم صغار. نحب نقطع على الطريقة التقليدية تاع زمان. تشوفوا معايا. مور ما تقلات très bien هذيك حبيبه بصل، دوك حنرمي عليها طوماطيش، جوج حبات طوماطيش مقطعينهم. ها جوج حبات تاع طوماطيش كيفاش قطعناهم. هكا دوك نغطي عليهم ونخليهم يدبالوا. مور ما تطيح الطوماطيش تاعي نبدا نعفصها هكا كما راكم تشوفوا معايا. دوك هكا نزيد نرمي عليها داك الفلفل، هاو الفلفل تاعنا نزيد نرميه عليها. نخليه يتباع بغرضو هكذا يدخلو كاع طياب.